علاية سمايل حاليا ما شاء الله من قلب الحدث، وصول الدفعة الأولى للأودية، ولا زالت الأودية لم تصل مال أودية وادي بن رواح. إلى الآن أودية وادي بن رواحة لم تصل. هذه فقط الحلاة، وادي السدر ووادي هيل حاليا اللي واصلة، وما شاء الله تكرر سيناريو اللي هو منخفض المطيق. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد.